سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي ليس كمثله شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحان من يراني ويعرف مكاني ويسمع كلامي ويرزقني ولا ينساني. أعوذ بالله السميع العليم